السلام عليكم، كي دايرين الناس اليوتيوب الزوينين؟ كلشي بخير، اموركم هانيه؟ اي اي غبرت عليكم، كنغبر حتى كنغبر عاد تنجي حتى كيقولها لي راسي. كيف الحقيقة التمس منكم العذر، لحقيتاش والله الوقت ما كاينش. ايوا جات الفرصه، فرصة ومناسبه، جات الفرصة انني نصور معكم اليوم. عندي واحد ال voyage، عندي واحد السفر بغيت نشاركو معكم. عرفتوني كنبغي نشارك معكم اي حاجة زوينه، وفي السفر هكا كيكون عندي الوقت انني نصور وانني ناخذ راحتي وانني ما عنديش بزاف ديال الالتزامات كيف ما ديما تنقول لكم. والحاجة زوينة زوينه، علاش ما تشاركش؟ هادشي اللي كاين، هذا هو صراحه. انا هذا هو الحاجة اللي كنفكر فيها، تنقول الحاجة اللي زوينة راني نشارككم معايا فيها. ودوك الحوايج اللي خفافين كنديروهم راه تيبقاو des stories، كنلوح في تيك توك، تنلوح في شي حوايج اللي بحال هكا اخرين في الانستغرام. يعني الناس اللي كيتبعوني هنايا وهنايا راه هما معايا ديما. المهم c'est l'occasion، اليوم ان شاء الله عندي un voyage اللي هو الجنوب، vraiment الجنوب ديال المغرب، وقلت علاش لا ما نشاركوش معاكم. حنا دابا غاديين في الطريق ان شاء الله، ووقفنا واحد الوقيفه باش نتغداو في هذا ال resto هذا هنايا. donc قلت نجي نبدا معكم la vidéo من دابا، حيت حنا ان شاء الله غاديين المطار ديال المسيره، مطار اكادير، وحنا دابا في station ديال المطار، يعني ماشي station المطار mais station ديال المسيره، يعني اخر station باش غادي تدخلي داك الساعة المطار. قلنا غادي نتغداو هنايا ونمشيو ان شاء الله المطار. المطار علاش؟ حيت الطيارة دغيا كتوصلك الا بغيتي ديري الداخلة، حتى ديال ال trajet ديال الطوموبيل بحلاوته، ولكن خصو الوقت عاد تحرك بريد. واش كتسمعوني ولا لا؟ المهم غنحاول نهضر à haute voix باش تسمعكم صا باش البرد ما يديرونجيش. كيف ما قلت لكم الطيارة دغيا دغيا، عندك واحد ساعة و40 دقيقة حتى لهذا، ما كتكونش حتى لساعتين. donc دغيا دغيا، ما كتاخذش الوقت بزاف في le trajet، surtout الناس اللي عندهم وقت قصير بحال دابا انا، حيت عندي week-end، الطيارة هي احسن حاجه. Voilà، المهم نتغداو ان شاء الله، وفاش ندخلوا المطار ونوصلوا هذا، انا نحاول maximum نشارك معكم هذاك الشيء اللي زوين، واللي شفتي حاجة عجبتني غادي نشاركها معكم. الناس اللي ما عمرهم مشاو للداخله ولا ما عندهمش des informations عليها ولا هذا، غادي نحاول نصور لكم تشوفوا معايا هادشي اللي كاين. يلا المهم نتغداو ان شاء الله ونكملوا الطريق. شكرا. واش خاصهم شي طاق؟ لا لا. لا لا. مرحبا يا مرحبا. بس الباربة انا ما كناكلش باربة. انا زوينة شوية حيت على حساب نصراني باش نكثر منها العود. لا الباربة بالعكس، الباربة زوينة. مش هاد. قولي زوينة كولي. زوينة كأنه. خليت ماما كتقول لي اش عرف الحلوف سكينجبير. داكشي المهم ما كتاكلش، ناكلش الباربة، ناكلش العنب، زويهله، ناكلش كرموس. واش كتاكل؟ داكشي البلدي الزوين ما تناكلش. والمشكل هادشي هو اللي تيدير النصراني. ما ياكلش. لا لا، بحال هادشي كولي اصاحبي. بحال ما تيعجبنيش من سبحان الله. من عند الله. لا لا، انا هادشي ما عنديش معاه مشكل، كلشي عزيز عليه، حيدي غير البصله خضراء. شوية عزيز عليا ايه فين ملي يكون الشوا ولا الحوت. تكون طيبة زوينه، شوية زوينه. عندك في الشوا بحال كفته ولا الكبده يكون بحال هكا غير مصهده وخضراء، يعني السك، يعني واخا ما تكونش مصهده مع السردين. ما من غير هادشي ما نبغيهاش يا اختي. شكرا. Voilà، وصلنا للمطار، مطار اكادير. Voilà، ندخلوا ان شاء الله دابا نديروا l'enregistrement ونكملوا ال voyage ديالنا. نحن في طريقنا الى l'enregistrement. وبعد انتظار طويل حنا طالعين الطياره، حيتاش كان un retard وبقينا تنتسناو retard ديال ساعه، ساعة حنا تنتسناو. Donc دابا حنا طالعين الطياره. ما كاينش ياك. صافي، الحمد لله، طلعنا، انستالينا، شدينا بلاصتنا في الطياره. انا جاتني البلاصه، كنت كنطلب جاتني بلاصة عند الشرجم، جاتني عند الشرجم. صراحة قلتها لي في l'enregistrement، قلت له عطيني عافاك مني. صدق السيد درويش، الله يعمرها دار، عطاني البلاصة هنايا، c'est bon. المهم دابا ان شاء الله كنتسناو الطيارة باش تقلع بينا، والله يوصلنا على خير يا حبيبتي، الله يوصلنا على خير ان شاء الله. ما عندناش بزاف، façon انا غندير هادي وغنعس هاد السويعه هادي، نعسها نرتاح. ولكن تتقلع الطياره، تطلع الفوق، كتعجبني ديك التقليعه، تتقلع داك الساعة جبد عليه. في حالة انخفاض الضغط تسقط أقنعة الأكسجين تلقائيا من أماكنها. En cas de dépressurisation, les masques à oxygène tomberont automatiquement à votre portée. يجب إزالة القناع الطبي أولا قبل وضع قناع الأكسجين. Les masques médicaux doivent être retirés avant. Nous rappelons que ce vol est non fumeur. يتعين على جميع الركاب اتباع تعليمات السلامة الموجودة في جيب المقعد أمامكم، حيث تحتوي على شرح مفصل. يا بسلامة، وراني غادي. يا بسم الله، احنا طالعين. اوبا أوه. واش طلعي تتقلق؟ المهم الحمد لله على السلامه، وصلنا للمطار الداخله، لقينا les 4x4 كيتسناونا باش نمشيو ان شاء الله l'hôtel. والبرد، vraiment البرد. نمشيو نطلعو ان شاء الله حتى l'hôtel ونتلاقاو. شنو هي؟ Mode avion. جاتها مضافة. واش ديرها؟ شوف، سد نيفك مزيان. وسد فمك ونفخ النفس بحال غتخرجها. شوفي لاباس. صح. زعما كاين ال pilote مزيان. ويدي شي بحال حطيتها انا. ها؟ شي بحال حطيت الطياره، راه حطيتها وجات ال 4x4 نيشان. لا لا لا، بالعكس، لا كل مشيتي معاه. راه ما في راس ما يوسف هادو. ما في راسهم. راه حطيت الطيارة وجيت. هو يوسف. الحمد لله كيف ما قلت لكم قبيلة نمشيو l'hôtel في 4x4، وصلنا الحمد لله، وصلنا بخير وعلى خير. دخلنا ال chambre ديالنا، دوشنا، بدلنا، انا بدلت عليا، شوفوني مبدله، حيدنا داك العيا ديال الطريق وداك العراق وداك كلشي. الحمد لله ال chambre صراحة زوينه، عندها واحد la vue نوريكم، mais دابا ما غاديش يبان حيت هذا هنايا البحر. de toute façon غدا ان شاء الله الصباح نوريكم la vue كي دايرة، mais هذا هو الشارع، la côte هنا زوينة فحال هكا تبارك الله، كتبان زوينه. ايوا البحر ان شاء الله الصباح راه غادي يبان لينا مزيان. ال chambre زويونه، l'hôtel ça va حيت حنا يلاه دخلنا كتبان مزيانه. donc دابا غادي نهبطوا ان شاء الله نتعشاو ايوا نطلعوا نرتاحوا، لان صافي صراحة عيينا في الطريق. هادشي اللي كاين، نتعشاو ان شاء الله ونطلعوا نرتاحوا، وغدا ان شاء الله لنا programme جديد ان شاء الله. هيا la chambre، انا وصحيبتي حبوبتي. C'est bon. السلام عليكم، مرحبا بكم. Juste un petit peu. Juste un petit peu. C'est bon, merci. Pardon، سمحي لي، معليش انا نجمع. ما تبغانيش البيض، البيض ما حاملنيش. C'est bon, merci. C'est bon, c'est bon. دير D'accord. أنا غنقرب لك. ميرسي. إلا ما عييتيش من الخضرة. ولا اختي الريجيم داكشي اللي تناكل. C'est bon, merci. ديري شوية شوية، ديري شوية الماء. ميرسي. J'aime les familles, j'ai mal les pâtes. Ça, c'est bon, merci. Merci, c'est bon. المهم الحمد لله كملت العشاء وهبطنا نضربوا طويره هكا شوية هكا في la côte على البحر، mais تبارك الله كاين البرد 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 البرد، donc كنا غادي نمشيو ندخلو في حالنا. نوري لكم l'hôtel من على برا، ها هو هذا. ما مشيناش بعيد، حاولنا نبقاو غير حدا l'hôtel مع الليل، وانا صراحة je connais pas la ville، ما كنعرفش المدينة، donc اول مرة غادي نجي ليها الصراحة. ما بغيتش نبعد بزاف، donc بقينا غير هكا قرابين قرابين l'hôtel، في ديك l'angle ديال l'hôtel تمشينا شي شوية. كاين صراحة كاين البرد، كاين بريد تبارك الله. غنوريكم، غنقلب نوريكم l'hôtel من على برا كيفاش الشكل ديالو. Voilà هو هذا، حنا راه ال chambre ديالنا وقيلا هي هادي je pense. المهم وقيلا هي هادي، المهم عندنا ها l'hôtel هي هادي. Voilà هادي سميتو هكا من على برا، هو راه صغير ما كبيرش بزاف، يعني صغير mais ça va مزيان. L'essentiel que جا هكا زوين كيشوف في البحر، والجو اليوم زوين صراحة. حتى السيد الكاتكات اللي جابنا قالنا جيتو اليوم مع الجو بخير، ما عرفتش واش d'habitude كيكون بارد بزاف ولا، المهم قالنا جيتو مع الجو زوين. المهم دخلنا la réception وحسينا بالدفا، لان صراحة برا كاين البرد تبارك الله. Voilà هذا غادي يكون الفيديو ديال اليوم، باش ما نطولش عليكم فيه بزاف بزاف بزاف. Donc شاركت معكم هاد الطريق كيفاش دازت وكيفاش وصلنا الحمد لله بخير وعلى خير، وامور دازت مزيانه. المهم دابا ان شاء الله غادي نطلعوا ننعسوا، وغدا عندنا programme مشارجي. يعني trop chargé. غنشوفوا ان شاء الله كيفاش غادي ندوزوه. De toute façon انا غادي نبقى نشارك معكم كلشي ونصور لكم à chaque fois هذوك les activités اللي غادي يكونوا ولا البلايص اللي غادي نمشيو ليهم ولا شي حاجة بحال هكا. المهم غادي نهني لكم فيديو هنايا باش ما يكونش طويل بزاف ويجيكم هكا خفيف خفيف، دغيا تفرجوا، دغيا تساليو. المهم ميرسي الناس اللي بقاو كيتفرجوا حتى لدابا، حتى la fin ديال la vidéo. وغادي نقول لكم ما تنساوش ديما تهلاو في راسكم.